الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض سلسلة شرح جوجل شيت، السلسلة الخاصة بالسكريبتس. ده تاني فيديو. احنا كنا الفيديو اللي فات اتكلمنا كده زي مقدمة بسيطة وكتبنا أول سكريبت مع بعض اللي غيرنا فيه اسم الفايل. في الفيديو ده كده هنكتب سكريبت ازاي أعمل نسخة من الشيت اللي أنا واقف عليه من الأكتيف شيت بتاعي. انا مش هغير اسم الدالة، عايز انت تغيرها مفيش مشكلة، هسيبها زي ما هي. طيب انا كنت في الفيديو اللي فات كتبت اسم المتغير var وسميته my.ss، دخلت منه على السبريد شيت اب، بعدين جبت الاكتيف سبريد شيت اللي هو الفايل بتاعي. همسح السطر ده عشان مش عايزه. طيب دلوقتي انا عايز اعمل نسخة من الشيت اللي انا واقف عليه. يبقى اول حاجة انا كنت واقف انزل بالليفل بتاعي من ليفل الفايل للليفل بتاع الشيت اللي انا واقف عليه، فاعمل برضو متغير var اسميه duplicateSheet. تمام. المتغير ده هيجيب لي، هيخش على المتغير اللي هو my.ss. طبعا انا عامله سمول هيعمل لي ايرور. طيب بعدين يعمل لي الامر اللي اسمه duplicateActiveSheet. تمام. يبقى الامر ده هيتنفذ على الفايل، يخش على الشيت بتاعي الاكتيف شيت ويعمل له دوبليكيت. تمام. ولازم اقفل قوسين كده والسيمي كولون. ولازم اخلي بالي من الاقواس، لازم القوسين دول اللي بيقفلوا الفانكشن بتاعتي او الدالة بتاعتي ديت لازم يكونوا بالشكل ده. طيب برضو انا دلوقتي هعمل رن، اخش الاول على الفايل بتاعي اشوف انا واقف عند تيبل 1 ده الاكتيف شيت بتاعي. انا هعمل شيت كمان كده عشان نبين ان هو يعمل دوبليكيت من انهي شيت. تمام. انا واقف على عندي شيتين في الفايل، شيت اسمه تيبل 1 وشيت اسمه شيت 2. انا دلوقتي الاكتيف اللي انا واقف عليه اللي هو تيبل 1 ده. هشغل السكريبت بتاعي. السكريبت اشتغل وخلص. الجزء اللي تحت ده اسمه اللوج ده بيبين لك ايه اللي حصل بالظبط. فانت في الساعة الفلانية اهو عملت execution started، عملت تنفيذ للأمر، وفي الساعة الفلانية الأمر اتنفذ completed اهو، اتنفذ بالكامل، أخد ثانيتين من 16 ل 18. أبص على الفايل بتاعي ألاقي إن هو عمل لي كوبي اوف تيبل 1 اهو اللي انا قال عليه. انا كنت واقف عند تيبل 1، الامر بتاعي ان هو يعمل له دوبليكيت، يعمل له نسخه ثانيه، عمل لي كوبي من تيبل 1، ما عمليش كوبي من الشيت الثاني اللي هو اسمه شيت 2. تمام. طيب انا عايز اعمل باك كده. انا عايز الشيت اللي هو يعمل له نسخه جديده ده اسميه. جميل. فانا واقف عند الليفل بتاع الشيت او بتاع الفايل بتاعي اللي انا بنفذ فيه، وهعمل الامر بتاعي اللي هو الفاريبل بتاعي اللي هو duplicate sheet ده. هخش جواه ادوس نقطة واعمل setName. انا عايز اسمي الشيت اللي هو النسخة اللي انا عملتها شيت نيم، وافتح القوسين بتاعي واعمل كوتيشن. خلي بالكوا انا لما بدوس فتحة القوس هو تلقائي بيحمل لي القفلة بتاعته، ولما بعمل انا كوتيشن برضه من مرة واحدة بيعمل لي هو 2 كوتيشن، لان انا كده كده لازم يتقفل القوس، لازم يتقفل والكوتيشن لازم تتقفل. طيب هسمي انا الشيت الجديد بتاعي اسميه تيبل 2. اعمل رن.
هلاقي إن الأمر برضه اتنفذ أهو خلاص. أخش على الفايل بتاعي ألاقي التيبل 1 اللي أنا كنت واقف عليه اتعمل منه نسخة مسماها تيبل 2. ده عن طريق السكريبت اللي أنا كاتبه. طيب هجرب حاجة كده مثلا على خلية، نشتغل على خلية، ننزل ونشتغل على خلية. أنا همسح السطرين دول. برضو أنا دلوقتي عملت variable اسمه MySS، دخلت على السبريدشيت اب بتاعي وبعدين دخلت منه على الاكتيف سبريد شيت اللي هو الاكتيف فايل بتاعي. بعدين انا عايز اوصل للخلية فهعمل variable تاني. الفاريبل ده هسميه اكتيف شيت. وهعمل يساوي كده. انا هخش على الاكتيف شيت ده، هخش على الفاريبل اللي فوق اللي هو اسمه MySS واعمل نقطة للامر بتاعي اسمه getActiveSheet اهو. الامر كلها هتلاقوها متشابهه، يعني الامر الاولاني اللي هو بتاع الفايل getActiveSpreadSheet بيجيب لي الفايل نفسه، الشيت اسمه getActiveSheet، هنلاقي الرينج بتاع الخلايا اسمه getActiveRange. فهي الاوامر متشابهه وسهله ما شاء الله، يعني بسيطه جدا يعني. فانا دخلت جوه المتغير الاولاني اللي هو انا وصلت منه للفايل جبت الشيت بتاعي. جميل. دلوقتي انا هشتغل جوه الشيت، فهكتب الامر بتاعي اللي هو ActiveSheet ده اللي انا هشتغل عليه الActiveSheet. وبعدين اقول له getRange هات لي الرينج الخلية او الخلايا، وهفتح القوس بتاعي هكتب اسم الخلية بين كوتيشن وليكن ان هي الخلية A1. وبعدين اكتب نقطة لأمر جديد هكتب setValue، يعني حط القيمة برضو هحطها ما بين قوسين، حط القيمة وليكن رقم 9، بعدين سيميكولون عشان السطر بتاعي انتهى. يبقى انا كده عملت اول حاجة متغير اسمه MySS، دخلت منه على السبريدشيت بتاعي وخليته يجيب لي الفايل بتاعي اللي هو getActiveSpreadSheet. بعدين عملت متغير تاني عشان العملية تبقى واضحة بس. عملت متغير تاني اسمه ActiveSheet عشان اخش على الشيت بتاعي. دخلت على المتغير اللي هو MySS الاولاني ده وقلت له هات لي الActiveSheet اللي انا واقف عليه. بعدين جيت على الActiveSheet بتاعي وقلت له هات لي الرينج اللي هو A2، حط لي فيه القيمة 9. طيب انا هعمل سيف كده، بعدين هعمل رن. الامر بتاعي اتنفذ خلاص. هخش على الActiveSheet اللي انا واقف عليه اللي هو كان تيبل 2، هبص على الرينج بتاعي اللي هو A1 قصدي اللي انا كاتبه في السكريبت، حط لي فيه رقم 9. اخر حاجه نعملها بقى عشان نشوف السكريبت ده فايدته ايه، لان واحد هيقول لي كده انت بقيت شبح، يعني عملت كتبت 9 في الخليه، ما انا اخش على طول على الخليه واكتب 9. طيب لو انا جيت في الرينج بتاعي ده كتبت من A2 لزد 100، كتبت من A2
زد 100 نحط لي القيمة 9 وهنشغل السكريبت. السكريبت خلص. هو ده بقى الشرح. كتبت في كل الرينج اللي انا اخترته ده من A1 لزد 100 كتبت رقم 9. هو ده السكريبت بيعمله. طبعا لو انا عايز اكتب رقم 9 في كل الخلايا ده هناخد وقت قد ايه؟ انا خلصته بسكريبت واحد. طبعا مفيش حد هيقول لي ان انا بعمل جدول واكتب كل ده 9 فيه او اكتب حاجة واحدة في كل الخلايا كده، اكيد لأ. بس انا بوريك ان السكريبت هيوفر عليك مجهود قد ايه في حاجات، في الجداول الكبيرة وفي المشروعات الكبيرة، مش في حاجة صغيرة زي كده. طيب أنا عشان طبعا الشكل أمسح ده كله أو هعمل باك وأخليها كده من A2 اللي دي 10 مثلا. لو جيت شلت التسعة هنا وعايز أكتب كلمة بالعربي أو بالإنجليش هحطها بس ما بين كوتيشن زي كده، بعدين أعمل رن، الأمر يتنفذ، أخش على الصفحة بتاعتي أو الفايل بتاعي ألاقي كده الكلمة اللي أنا كاتبها في الرينج اللي أنا محدده بالظبط. كده أنا هوقف الفيديو ده ونكمل في الفيديو القادم إن شاء الله.